سالفة نسمعها أنا قاعد أتذكرها من يوم طراها اقطع بالعافية يوم طراها يقول النجر تمام هذا شايب من البدو الأولين من الناس القديمين نزلوا عد قديم حبناته صاروا مدرسات بحد المدن عندنا المهم أن البنات يبي يبرم ببوه ما عنده يعني يبرم ببوه جايبين له شغاله تخدمه تقرب له هالحطب وربطتنا الحطب ومجهزته الشايب تقول اخر عمره ثقل ممشاته حروه يروح المسجد وصعب عليه فلا جاء شال حزمه هالحطب وجدعها على باب المشرب تمزحها فلين يجي باب المشرب ثم شالها ثم جدعها بالنار بيت النار وشب النار وزين قهوته وكذا البنات يا بي لا تعب عمرك حنا هذه تخدمك تزين لك القهوه وتجيب لك اياها بترامس ما هو بدلال عشان ما تبرد يقول لا انا قهوتي انا زين فيقصده يقول يا بنت يلي إليت يا بنت يلي عجولا على رضايا يا بنت يلي عجولا على رضايا المعذرة وقبلي معذار واخبرت بالسر والغاية ماني على سلمكم صبار وعن دربكم بيها عصاية ما حط بني مع الأبهار ما بين فرن وطهاية كابتن لا يقول مره طلع عمرك ولقى الشغال هالظهر مقيلات عماتها وطلعتن بالحوش شابكتن الطاحونه الصفره خضرتوها اي وتهزها وحطتها عند راسها عشان ما تزعجهم يقول تهز تطحن الهيله وتطحن قال قامت تجر الصوت والفيش بجدار متنقلها واسلاكها في قفاها الله يحبون الشيء التراثي والشيء العتيق واللي ذكر الله الله والله هو الزين